انا ولد اسفي وعندي غيره على مدينتي. في وسط الفاجعة كنت حاضر وصورت اشنو واقع وثقت اللحظات كما هي. واليوم الحمد لله المدينة القديمة رجعات فيها الحياة، الزناقي عامرين والضحكه رجعات والتجار فاتحين قلوبهم. انا كصانع محتوى مجند باش نروج لمدينتي، باش تبين الجمال ديالها والصبر ديالها. وهذه رسالة لجميع صناع المحتوى يا في اسفي ولا في جميع انحاء المملكة. التجار اليوم كيرحبوا بكم، جيو صوروا معاهم، دعموهم، وريوهم للعالم بان المدينة واقفة على رجليها، وطبعا بجوده عالية تشرف المدينة. اسفي تستاهل منا الخير كامل، واللي كيحبها يبين الحب ديالها بالفعل. تحياتي. اخوان كي دايرين؟ صحيحه كلشي بخير. المهم جيت عند واحد المحل هنا في باب الشعبة. دابا قرب العيد، كتبغوا حويجات ديال الدراري الصغار. المهم ها هو السيد معاكم. السلام عليكم، اهلا وسهلا خوتي، مرحبا بكم. ان شاء الله بقي الله غادي ان شاء الله غادي نحلوا المحل ان شاء الله بعد هاد النكبة هذه اللي دازت عندنا ديال الواد، ولكن اللهم لك الحمد حنا بخير وعلى خير وعاودنا démarrينا الحمد لله. بالنسبة للناس ديال اسفي مرحبا بكم ان شاء الله غدا في المحل، بقي الله كنقادو سلعه ان شاء الله. ها انتم كيف ما كتشوفوا المحل راه خاوي، ولكن غادي تجوا غدا ان شاء الله غادي تشوفوا عاوتاني حاجة اخرى، عاوتاني تبان السلعة غادي نصولدوها ان شاء الله. بالنسبة راه كاين solde بوحدو وكاين السلعة عاوتاني ديال العيد ان شاء الله راه كاينه بوحدها. اثمنه تقريبا شحال تكون نفس ال solde؟ ابتداء ان شاء الله من 100 درهم، كاينين كيطمات اللي كيكونوا 100 درهم، كاينين بوديات كي ب 1000 ريال، كاين عاوتاني من 50 درهم وطلع، كلشي غادي يلبس. كاينين هنا كاينين كيطمات، كاينين السويتات هما ديال البنات، باقي الله كنعلق عاوتاني في كيطمات ديال الولاد، ولكن باقي جايانا عاوتاني السلعة ديال العيد، عاوتاني شي حاجة مزيانه ان شاء الله غدا غتوصلني ان شاء الله. وهاد البلاصة شنو كيقولوا لها؟ هادي باب الشعبة، راه هاد المحل هذا راه معروف عند ال clients كاملين، وصل من باب الشعبة اللي كيبيع حوايج ديال النساء، الملابس الداخلية ديال البنات، كيلبس الدراري الصغار، بنات صغار، كلشي ان شاء الله كلشي موجود ان شاء الله. 06 61 71 29 52، وكاينه النمرة اخرى عاوتاني ديالي انا 06 19 56 81 21. واللي خصاتو شي حاجة لا خاصاتو شي حاجة مرحبا والف مرحبا، محل هذا اخويا. ان شاء الله اللهم يسر. الله يحفظك ليا اخي، الله يكبر بك. يونس اش بان لك اخويا في المحل؟ جو عند الصديق ديالنا راه قال لكم في باب الشعبة تبارك الله عنده داك الشيء زوين. عاوتاني البيجامه كاملة ان شاء الله غادي تكون solde، البيجامه هذه كاملة ياك ان شاء الله. ابتداء من 80 درهم، كاين يلا كلشي غيلبس. 90 درهم، كاين اللي ب 100 درهم، كلشي غادي يلبس. مستعدين نديروا livraison. وانا نقدر ندير معاكم واحد القضية من هنا، معنا livreur، نقدر ندير معاكم واحد القضية ورا الفطور، ورا الفطور حتى ورا الفطور 10 درهم اسفي كاملة. مرحبا. نوصل للبنادم في اسفي كاملة، كيف كو كيف اموني، انا نوصل للبنادم في اسفي كاملة ان شاء الله. اش بان لك اخويا في هادشي؟ سليعه زوينة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. لا تبارك الله تبارك الله. مرحبا بالجميع. الحضور ديال الناس اللي غيشروا معنا راه كيفرحنا. يعني انت كيف ما كتشوف هي باب الشعبة، وسط من باب الشعبة، وسط باب الشعبة، وسط باب الشعبة. واللي خصاتو شي حاجة حدا موالي الخبز كما قال خويا يونس، موالي الخبز. المهم سير. الله يحفظك ليا اخي، الله يسر الامور. حمزة مالي، الله يحفظك ليا خويا. وسط المدينة القديمة ها هو المحل العيد دابا، اللي خصاتك شي جلابه مرحبا بك، الله يعاونك. سليعه عاوتاني خصاتو شي سليعه يجي عند الدراري حدا مول الشربه. الله يعاونكم الدراري. بس واحد اخر تا هو عنده سليعه راه حدا المدينة القديمة، ها هو اللي خصاتو شي حاجة على حساب العيد مرحبا بها. واش الله يلا بخير. هي تحلات ديال العيد، ها هو كاش تليفونات تا هو. حياتي. حياتي. الامور مزيان. حفظك الله يعاونك، الله يحفظك. داكشي اللي في الفازة هادي ان شاء الله. قريب خويا. قريب ان شاء الله. هذا قول لك خويا يونس. الحمد لله الامور غادية بخير الحمد لله. هادي الله يسر ليكم. الله يسر، الله يعاونكم. قرية هي خدامه هذا شير، مرحبا بكم. هز الزمزم شوف لكم، الله يسر ليكم. اللي خصاتو نقول غا عاوتاني على حساب العيد. السعيد كي داير؟ صحيحه، الله يسر لكم امور. مع ولد المدينة عارف الناس هذا. السلام عليكم سي خالد. ها هو خالد. الله يسر. المحل ديالو. امور رجعت بخير الحمد لله. خصاتو شي حاجة. اييه دخلنا عند واحد الراجل عاوتاني في المحل ديال خالد. ايه دخلنا عند السي خالد. السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا. الحمد لله هو الشيخ. مرحبا بكم في محلاتنا الجديد. بالنسبة localisation ديال المحل الصار ديال البحر والمدينة القديمة سيتي، ومرحبا بك لا جيتي. الله يسر لكم يا ربي امور، الله يعاونكم. مولين الدار شوفوا خير، ها انتم جيو تقداو. اش بان لك اخويا؟ اللي جا عنده واش راه تمام مزيان. تعامل مع الناس ياك.